ما تديوش عليا، بارك الله عليها ربي حضير. شكون بحالي الصباح كتكون لابسه لا في الليل كتكون لابسه التقاشر، كتصبح مطيحاهم. هي انا كيكون لابسه التقاشر الصباح كيكون مبقاوش ملبوسين. بون كتشوفوني كنحط هنا راه عندي واحد طابيط دونت وري. نورمالمون خصني زعما ندير فيها كنسكت وداكشي، ولكن انا كنبقى نهضر بزاف الصباح. اما كنسكت في مره اما كنبقى نهضر مع راسي. دي فوا كنكون بوقه جدا ما كنبغيش نهضر. دابا راه صافي بريسك 40 مينوت باش فقت وعاد نوضت من بلاصتي. جست تو تيل يو داكشي علاش. دابا قال لي راسي خص هادشي يكون مجبد مزيان، دونك غادي نجبدو بيان كوم الفو. ما عجبنيش ما عجبنيش ما عجبنيش. المشكله ما خداتش كندير اوب كيبان تعرف جنب هاد الشكل هذا ديال. ايوا الثانيه اللي ميسيون امبوسيبل مسكينه بس ميته نابي. شي مشكل نحاول معاها. يلا بشويه برافو. ايوا ندوزو الديكوريشن. لا ما عجبنيش. ما جلسي عاد ايش هكا. المهم تنشوف من بعيد. لا ما عجبنيش من بعيد، خصني نعاودو. غتقولوا لي مالك دايره 200,000 خديه. ياس انا كيعجبني خدادي بزاف جادور. سي مون ديلير خدادي. تجيني نشوف بزاف خدادي. غنزيد وحده اخرى. ختام المسك. فوالا بامال. ايوا اخر تاتش هي البلاد في اللون ديال الفايبس ديالي. داكشي باج داكشي فهمتو. نخدمو شويه هنا ونجرو دو لوط كوتي باش يعطي داك لوفي زوين. اوكي بلوز او موان لو لي صوب. باي.
بون سالات الحفله، مشاو البنات، عرفتوا احساس شكل كنا مجموعين وضحك.